السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. جماعة، اليوم تم استدعائي من طرف أحد المواطنين، وذلك من أجل إجراء عملية البنت هاي تشوف فيها حدايا اللي اسمها جيهان سكينة، جيهان سكينة. واه رزين. هذه البنت هذه كانت بصحتها، وربي سبحان الله، هذا ربي يعطي وربي يدي. هذه البنت كانت بصحتها، واليوم شوفوا مسكينة تعوقت ولات شغل الجسم تاعها كاع راهي tendue، شغل les muscles راهم يطوندو لي شانيك. والطبيب دار لها délai تاع 6 mois، قال لها كون ما نديرلكش العملية في هاد الايامات، قال لها غادي ممكن زعما تزيد تسوء الحالة تاعها. والحاجة اللي عجبتني في هذه البنت عندها la licence، هي عندها la licence، عندها ماستر. شوف عندها شهادات، شوف الله يبارك، تما راهي تقرا وقالت لك راني نحوس نزيد نكمل قرايتي وندخل نخدم وكاع، وفاهم زعما عندها امل باش تعيش. حنا نتمنوا جماعة تاع الزكاة تاع عاشوراء تنجموا تعاونوها. هذه عملية غادي تقام لها 250 مليون. هاي la facture عندي وكاع، هاي قرب شوف هاي. المهم حنا نتكلموا معاها شوية. جهاد، وين راكي مريضه كيما هاك؟ شوفي ليه في الكاميرا هذا. الخدمة زادت اول او قريت باطل. تما انت قريتي باش تدخلي تخدمي، كي قلقوك في ما بغاوش يدخلوك تخدمي، زدتي كاع شو كيما la crise. قريت باه نخدم. من حقك باش تخدمي، من حقك باش تخدمي. وين نروح ما كانش. بصح دوك الطبيب اللي قال لك ندير لك العملية، شات ناس مواطنين باش يعاونوك. يعاونوني. واه يعاونوك. غادي نهدوا لهم ال compte تاع CCP. عندك CCP؟ عندي CCP. نهدوا له CCP ونهدوا CCP تاعك ونهدوا رقم الهاتف تاع بوها ولا الرقم تاعها، وتعيطوا لها، وماذا بكم عاونوها في ال CCP 1 مليون 1 2 ونديروا لها عملية. وراه كاين الشاشة كيما لمدنا في رمضان السي حمو قايد. جماعة لمدنا في رمضان، تبان لي هذه 200 مليون ماش غادي تكون دينا حنا، قادر سيمانه نلمدوها كيما جماعة تاع سيدي بوبكر سيمانه لمدو اكثر من 250 مليون، تبان لي ما تكون ديناش هذه. ها دوك نخليكم numéro تاع CCP تاعه، ونزيد نخليكم الصورة تاع la facture. هيا وينه هي la facture؟ فيها 10000 اورو، 10000 اورو تنقام واحد 220 مليون، مع اللي يروح معاها مصروف اللي هما لحقوا لها 30 ولا تاع باش يروح معاها رفيق. ونتمنوا ان شاء الله هذه البنت تتقم. وريهم يديك، وريهم شو مسكينه يديها كي ولات. شوف هاي راه مسكينه تزيد تطوندا، ها هو ال matériel تاعها، هاي تتمشى بهذه. هاي كيما دوك راكي تنغبني شوية بهذه، شوية خاطر ما تنجميش تولي. المهم جماعة راكم تشوفوا انسان يكون بصحته، قال لك كم من صحيح مات بغير عله، وكم من سقيم عاش عينا من الظهر. انسان راه كاين اللي راه بصحته وصحيح. كيما البارح واحد صاحبي تلاقى مع واحد في الجمعة، السلام عليكم، سلم عليه، اليوم مات صباح بصحته ولا خلعه. قادر هي اللي تشوف فيا في الاخر، قادر بصحتك دروك راك تتمتع، قادر غدوه الصباح تنوض تلقى روحك اكثر من هذه الحالة انا نشوف فيهم. وممكن هي تنجح وتريح وتولي استاذه ولا علاش لا. المهم نجدوا السلطات المعنية، وكذلك السيد الوالي ثاني شوية عاونونا السيد الوالي، كما عاونتو المولوديه ولا متو المولوديه، والله ما تكون لكم هذه les entrepreneurs مقاولين، والله ما تكون لكم هذه 200 مليون ولا 200، والله ما تكون دي كمقاول. ها عاونتو المولوديه ما شاء الله، المولوديه عاونتوها 3 مليار، نجمو ديروا لنا حاجة ب les preuves. ها ماشي قالوا ديروا بين ندو الدراهم لينا حنا ولا ها بالادلة. تنجم سيد الوالي تداخل ونعاونوها مسكينه في سبيل الله، وكل واحد نشرطوا عليه. l'exécutif كاع ثاني يعاونوا، المدراء ماهمش يعاونوا، l'exécutif ثاني يعاونوا مليون 2 ملايين، ونديروا لها مسكينه عملية وان شاء الله وتنجح ان شاء الله باذن الله السميع العليم. وجماعه كذلك تخدم في الجامعة، جماعة تاع الجامعة ثاني كي تخلصوا عاونوه، راكم تعرفوا يوسف ما عندهاش، عاونوا غير 100 100 200 200 ولا مدوا لها مسكين. والله في الجامعة كون نعاونوا 1000 خدام في الجامعة على 100 راه طيح ما عرف شحال، على 100 1000 خدام راه طيح قلال دراهم. جماعة ديروا 100 100 ثاني ونعاونوا في الجامعة، وان شاء الله يا ربي نطلبوا العفو والعافية، والله يجيب لك الشفاء بنتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة. ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.